دونك نكملو كما قلت لا ديفينيسيون ديال لو نتاع البي. دونك نرجعو شويه. دونك هي هاديك. دونك لا ديفينيسيون كما قلت لكم اش هي يو بلس بي في. دونك الا بغيت ديفيرونسيال ديال اش هي ديال يو بلس دي ديال بي في. اوكي دونك هادي يمكن لكم تساليو بسطه هي ديال يو بلس هنا بحال عندي الديريفي ديال جوج ديال لي فونكسيون. دونك البرودوي ديال جوج لي فونكسيون هي نبداو بي ديت في بلس في ديت بي. شنو كتلاحظوا هنايا؟ هادي ما تنساوش دار البريسيون ديال السيستيم. الا كانت لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل عاد تردوا هذا هو الترافاي. دونك الا كانت لا ترانسفورماسيون اللي هي ريفيرسيبل يعني بي غتكون كتساوي لا بريسيون اكستيريور، يعني لو ترافاي يكون هو موان بي اكستيريور ديت في يكون هو موان بي ديت في. دونك شنو غادي يبان لكم؟ هاد موان هاد بي ديت في يمكن لكم تردوها هي موان دلتا هادي، ولكن كما قلت ماشي دابا ماشي في هاد الحاله حتى كتكون لا ترانسفورماسيون اللي هي ريفيرسيبل. هضرنا على نهضروا دابا على الدوزيام برينسيپ. دوزيام برينسيپ قلنا كيعطيني لونتروبي، يعني مثلا عندك واحد لو سيستيم فين كنعرفوا بان لونتروبي كتعطيني هي اللي كتعطيني لوردر الديزوردر. كنعرفوا بان دلتا اش دلتا اس ديما بوزيتيف. علاش؟ حيت ديما اي سيستيم كي ايفولوي فير لو ديزوردر. ما عمر تلقى شي سيستيم كيمشي مثلا عندي واحد البارتيكول، مثلا عندي نفترضوا عندي ما فهمتش، مثلا عندي واحد لو سيستيم اللي هو اوردوني، مثلا غاز مكومبريسي، ياك مكومبريسي يعني اطوم حتى اطوم، يعني مجموعين في واحد الفوليوم صغير. الى اولا نعم نفترضوا هذا هو سي اش كات، شي حاجه كتشعل غطيه. الا درت واحد الشراره هنا حراره شنو غادي يوقع لهاد الغاز؟ غيت اكسبلوزا. يعني شنو كنلاحظوا؟ نتاقسم واحد السيستيم اللي هو في الاول كي كان سيستم مزيان واحد قدام واحد، يعني اوردوني لواحد لي سيستيم اللي هو ديزوردوني. دونك هنا كنقول بان دلتا اس ديما بوزيتيف. علاه كنقول بان الفارياسيون ديال لونتروبي ديما بوزيتيف، يعني ديما لو سيستيم كي ايفولوي واحد ليطا اللي هي فيها لونتروبي بزاف. اوكي يعني فيها لونتروبي هي هذيك صغيره، يعني كي اس فينال، يعني هنا اس فينال ديما كبر من اس انيسيال. يعني كما قلت لكم اس هي ديال ديزوردر، كتعطيني اون ايدي على الديزوردر في لو سيستيم. دونك هاد الديزوردر غادي يعاونني. دونك كنعرفوا بان حتى لونتروبي عندها علاقه بلو طون. دونك هنايا انطلاقا من هذا الكونسيبت ديال لونتروبي ديفينينا لو طون او لا فلاش دي طون. مثلا شي واحد اللي كيسول علاش كان ايفوليو كنمشيو من الباسي vers الفيتور، علاش؟ حيت لونتروبي هي اللي كديفيني ليا هاد لو سونس ديال لو طون. حيت اي سيستيم كما قلت لكم كي ايفولي، مثلا لونيفير ديالنا علاش كنمشيو من الباسي vers الفيتور؟ حيت لونيفير ديالنا ديما غادي في الديزورد، ديما عندي انفجارات، ديما عندي ليكسبانسيون ديال لونيفير، يعني عندي ديما عندي واحد العشوائيه في السيستيم. يعني هاد العشوائيه هي اللي كتعطيني لا فلاش كما كنقول دو طون. ندوزو دابا للدوزيام برينسيپ كما قلت. دونك هادي هي ديت اس دابري بيان سور بولزمان هو اللي جمع لي العلاقه ما بين لو نومبر ديال لي ميكرو ايتا في واحد لو سيستيم. دونك هادي غادي نهضروا عليها في فيزيك ستاتيستيك، في واحد اللوغاريتم ديالها في واحد الكونستانت كا هو اللي غادي يعطيني، هو اللي غادي كونتيفي هاد لونتروبي هادي. ندوز دابا لينونسي د كيلفين هادي كنحتاجوها في الماشين تيرميك. دونك هادي هي لا ديفينيسيون ديال دوزيام برينسيپ. قال كيقول لك بان il est impossible de produire du travail en utilisant une seule source de chaleur. donc هذا البرانسيپ او هذا القانون هو مهم فاش ندخل لي ماشين تيرميك. ما يمكنليش نبرودوي الترافاي en utilisant seulement une source سول وحده ديال لا شالور. اوكي دونك امبوسيبل. دونك هذه هي شحال. دونك هذه لينونسي ديال كيلفين كما قلت لكم غادي نحتاجوها في لي ماشين تيرميك. غادي تلاحظوا في لي ماشين تيرميك باش نكري واحد الطرافاي، مثلا طوموبيل ولا شي ماكينه كتعطيني كتحرك، شي ماكينه كتحرك يعني كتسخن، مثلا غادي تفرقع شي حاجه، غادي تفرقع مثلا واحد الغاز. شنو فاش نلاحظوا فاش غادي تفرقع هاد الفوليوم ديالو غادي يتبدل،
يعني دلتا في ديت فير اللي تبدل شونج وغادي يعطيني الترافاي بيان سور. دونك باش يعطيني هاد الترافاي ما خصنيش غير سورس وحده، خصني او موان جوج ديال لي سورس دو شالور، يعني خصني كيو 1 و كيو 2 باش نكري ترافاي. دونك استسماح دونك كما قلت خصني ضروري جوج ديال لي سورس، مثلا وحده سورس فخواد ولا اخرى سورس شون، عاد باش نكري واحد الترافاي اللي هو دي دبليو. ديد اس عاوتاني ما تنساوش بان ديد اس فيها جوج ديال لي بارتي، فيها ديد اس برودويت يعني برودويت بار لو سيستيم، و ديد اس اللي هي ايشونجي مع الميليو اكستيريور. دونك هذا هادشي كامل عنده علاقه بدوزيام برانسيب. دونك ديد اس برودويت هي liée à la production d'entropie مثلا interne au système، اوكي، و ديد اس او هي اللي غادي نيشونجي مع الميليو اكستيريور. avec ديد اس او هي دلتا كيو، دونك هذه هي العلاقه ديال ديد اس او ايشونجي ديما هي ديد كيو على دي. عقلوا على هاد العلاقه هذه بالنسبه لايشونجي. و برودويت هي اللي ما كنعرفش، وهي شنو كنعرف عليها؟ كنعرف عليها بانها ديما بوزيتيف، اوكي. هذه في لو كا ريفيرسيبل، هذه ما تنساوش هذه العلاقه راه لو كا ريفيرسيبل دلتا كيو على دي. notons qu'on calcule uniquement delta dial U ou H ou S et non U, H ou S, c'est pas ceci par manque d'informations sur un état de référence utilisable. Donc c'est le troisième principe. Donc كما قلت حنايا لحد الان من بدينا راه حنا كنهضروا ديما كنهضروا على لا فارياسيون دلتا U اللي هي U فينال ناقص انيسيال، كنهضروا على دلتا H، ولكن ما كنهضروش على لي فاريابل U يعني لا فونكسيون U، حنا كنهضروا على لا فارياسيون ديالهم، اوكي. ولا فونكسيون اش مثلا ولا فونكسيون اف دابا ندخلو لها والجي. دونك لحد الان كنهضروا غير على هاد الفارياسيون ديالهم، يعني ما بين ليطا فينال وليطا انيسيال، هادي اش فينال ناقص اش. دونك هادو حيت علاش كما قال لك هنايا الترويزيام برانسيب هو اللي غادي يعطيني ليطا دو ريفيرونس، حيت لحد الان زعما هضرنا على ليطا دو ريفيرونس. دونك الترويزيام برانسيب هو اللي غادي يفيكسي لي زيتا دو ريفيرونس اي لي فالور دو U و H و S كنسيبوزيو بانهم sont nuls à t est égal à 0. دونك هذه كتسمى بوستولا ديال نيرست اي بلانك. دونك ليطا دو ريفيرونس ديما تكون هي t est égal à 0. علاش t est égal à 0؟ حيت في الحاله ديالي السيستيم ما كيفاريش، مثلا الانرجي ديال السيستيم ما كتفاريش. t est égal à 0 كنعرفوا بان t زيرو لي موليكول ما كيتحركوش، يعني ما عنديش انرجي، يعني ما عنديش تمبيراتور. دونك ديما عقلوا على ان التمبيراتور عندها علاقه بالانرجي دو فيبراسيون. دونك الا ما كانش عندك لي فيبراسيون ما غاديش تكون عندك هاد يو وهاد اش و اس. دونك هادي هي ليطا دو ريفيرونس، اوكي. دونك نتلاقاو كما قلت في الفيديو الجاي ونزيدو نكملو في هاد الكور ديال الترموديناميك. تشاو تشاو.